سلام البنات، مساء الخير، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وصحتكم تكون بخير، وهذا الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناة عالم نسرين، شرفتوني ونورتوني. نحب نرحب بالمشتركات اللي انضموا ليا مؤخرا، نقول لهم مرحبا بكم، شرفتوني. وحبوباتي وفيات اللي كانوا معايا منذ بداية القناة واللي راهم مازالوا معايا، نتوما الدار داركم والقناة ما تحلاش بلا بكم وبلا تشجيعاتكم المحفزه. واش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. واش راكم دايرين فيها؟ واش مع رمضان؟ راني غبت عليكم شوية، على بالي عذروني، غبت عليكم يعني يامات برك موش بزاف، حبيت نريح شوية، وزيد كانت عندي شوية خدمة، وزدت خرجت شريت القش للولاد. كم على بالكم نهار اللي خرجت فيه تاع القش صرا فيا العجب العجب العجب. شريت الادم هو الاول، ومن بعد وليت نقول خلاص نروح غدوه ولا غير غدوه نكملهم، mais درت ال courage وباه قلت نحي عليا فرد مرة وخلاص، معليش انا غلبت فرد مرة نحي عليا ونشري لهم كامل في ثلاثة. امجد ما ديتوش معايا بصح شريت له، والحمد لله اللبسه اللي شريتها له يعني جاتو، وتهنيت. بقاو لهم غير الصبابط، رحمه كبيرة كبيرة. وانا الغلطة اللي درتها اني خرجت بالسبت نهار الاخر تاع les vacances، وقلت هذيك صافي راح يرجعوا يقراو والناس ما تخدمش déjà بالسبت. الغاشي الغاشي الغاشي، واش نقول لكم؟ قولوا لي نتوما est-ce que شريتو قش العيد، كيفاش شريتو لوليداتكم، واش رايكم في الاسعار، واش رايكم في الحالة لبرا، راكم تخرجوا في الليل ولا في النهار؟ انا في الليل ما نحبش نخرج في رمضان، في النهار عادي نتعب شوية بصح خير من je préfère يعني نخرج في النهار خير من الليل، ما نعرفش علاش هكذا. اليوم حبيت نشارك معكم واحد ال plat يجي بزاف بنين. اول حاجة درتها البربوشه، اليوم درت كسكسي. البربوشه البنات درتها في النصفيه، هذا الفيديو صورته لكم في النصفيه. ودرت واحد ال plat ثاني اللي هو كيكة تاع البطاطا، تجي بزاف بنينه، بطاطا و viande hachée تجي بزاف بنينه والشكل تاعها مليح. واش درت هنا؟ درت البطاطا قصيتها des rondelles. خيروا البنات حبات يكونوا في الطول ويكونوا نفس الحجم، يعني نفس العرض ونفس الطول، هكذا باش كي تقصوهم وتحطوهم من بعد في الصينية تاعكم ولا في ال plat تاعكم يكونوا ما يكون عندهم، يكونوا كامل كيف كيف. وقليوها عادي وحطوها de côté. وهنا كما راكم تشوفوا، عندي ال viande hachée حطيته في المقله مع شوية زيت وشوية فلفل اخضر حلو، حار ماهوش حلو. نتوما تحبوا تكثروا كثروا، واذا عندكم فلفل الوان ديروا فلفل الوان ثاني يجي بزاف بنين ويجي الشكل تاعو مليح مع ال viande hachée. ودرت له شوية les épices، les épices ديروا واش تحبوا البنات، فلفل كحل، كزبر، ديروا الدبشه كيما بغيتو يعني، والملح. المهم ال viande hachée تاعكم طيبوه مليح مع هذاك الفلفل وشوية زيت وطفيو عليه، هذا ما كان. وهنا جيت للصينيه اللي راح ندخلها للكوشه، درت فيها البلاطو هذا المدور وجي صغيرة البنات ماهوش كبير بزاف، درت له هكا الورق الزبدة هذا من تحت باش ما يخرجليش من بعد البيض كي ندير الاخر الكيكه تاعي. وهنا حبيت نعطي لكم هاد l'astuce، انا نخدم بها بزاف، انا هكا ندير البربوشه تاعي هكذا نحلها ونبردها ونخلطها، يعني ما نتحرق ما والو. بهذه la spatule هذه روعه، خير من اليد، خير ما ديري يدك وصباعك وتتحرقي وتبقاي، ديري يدك وتعاودي تخرجيها. بهذه روعه روعه روعه. انا هنا يعني كنت غير غسلتها مازال ما فورتهاش. وهذه البربوشه تاعي هنا كنت صفيتها وكان طاب اللحم، زدت لحت لها الخضرة، درت لها الجريوات ووحده خردل وبطاطا. زروديه ما عنديش، فانا نحب ندير الزروديه في البربوشه الحمراء، من الله غالب هنا ما كانتش عندي الزروديه. وهنا هاوليكم ال plat تاعي كيفاش راح نديرو. درت البطاطا هذيك اللي كنت قليتها، معليش ماما قلت لكم البنات، درت البطاطا كيما راكم تشوفوا هكذا، ستفتها من تحت ومن بعد درتها على les côtés بهذه الطريقة هذه هكذا، باش من بعد كي نقلبوها يجي الشكل تاعها مليح كيما راكم تشوفوا. نكملوا كامل، نستفوها normal عادي في البلاطو تاعنا، وماذا بكم البلاطو يكون مدور خير وخير، يعني باش تجيكم ساهله ومليحه. وديروا هذا النوع تاع les plats اللي يجيو، اللي يتحلوا يعني. من بعد درت البيض كيما راكم تشوفوا، درت هكا غير كمية صغيرة تاع البيض وحاولت نوزعو كامل. وك يعني تجربه برك، يعني كنصيحه مني ليكم، وانا يعني هذه الحاجة قلقتني شوية كي ديروا البيضة البنات على الخطرة الاولى، parce que يبدا يخرج شوية من تحت كما راكم تشوفوا، لا تولهتوا شوفوا هاو كاين شوية من تحت بدا يخرج. واش ديروا نتوما مع ديروا البيض حطوه في الكوشة، غير يحكم خي البيض ساهل، غير يحكم روحو برك من تحت، عاودوا خرجوا وكملوا ديكوريو، ديروا ال viande hachée وال fromage râpé وتبقى ثاني تاع بطاطا، وعاودوا ثاني ال viande hachée وال fromage râpé وثاني تبقى تاع البطاطا. بهذه الطريقة البنات. وزيدوا ديروا من الفوق البيض، وديروا ثاني ال fromage râpé، ديروا الكمية اللي بغيتوها. يعني هنا البربوشه تاعي راهي فارت التفويره الاولى، ما صورت لكمش طريقه يعني الطريقة تاع البربوشه parce que راني شاركتها معكم من قبل، نخليها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. وهنا بعد ما كملت يعني الطبقات هذوك ودرت الكيكه تاعي طيب حتى هذاك البيض حكم روحو من التحت، من بعد عاود حمرتها شوية من الفوق. شوفوا كيفاه تجي محمرة، تجي تشهي. بصح موش هذا هو الوجه اللي راح نبينو، انا راح نقلبها. هاي لكم البنات الكيكه تاعي واجدة كما راكم تشوفوا، سهلة سهلة ليه توجدوها، ما هيش طول واعرة ولا تدي الوقت ولا. وديروا انا زينتها يعني بشوية هكذا دبشه حطيتها فوقها و les tomates cerises هذوك. نتوما تقدروا ديروا اي حاجة ولا ديروا كيما تزينوها كيما انا هكذا، تجي بزاف مليحة. يعني جيت التزيين تاعها بزاف مليح و simple. حطيتها في هذا ال plat هذا ودرت les tomates cerises هذوك ثاني درتهم من الجهة اللي من هيتا، قصيتهم هكذا وشوية فلفل. حبيت هكا برك نرافقهم مع الكيكه هذه، ما حبيتش نحطها هكاك وحدها parce que الصحن جا بيض وما باليش، حبيت هكا ندير شوية les couleurs، ما بغيتش نخليها هكذاك في الصحن جاي كبير بزاف وهي جات صغيرة parce que ال plateau درتو صغير. وهذه هي البنات la table تاعي تاع النصفيه، حبيت نشاركها معكم هذا مكان ونطلع لكم parce que على بالي غبت عليكم ايامات. نتوما قولوا لي واش راكم دايرين فيها، كش ما راكم ديروا للعيد، كش ما وجدتوا تحضيرات les gâteaux، كش ما شريتو قنادر، كش des modèles. انا والله ما درت والو ليا، انا ما شريت والو، ما شفت حتى موديل وما دومونديتش وما على باليش خلاص كيف راح ما فهمتش، قعدت يعني retard، راني retard صح. نعيا ونخرج نشري حاجة واجدة وخلاص، هذا ما كان. المهم حبوباتي الغاليات، هذه هي la vidéo تاع نهار اليوم، حبيت نشاركها معكم هكذا يعني خفيف ظريف غير باش نطلع لكم هذا ما كان. هنا حبيت نقسم لكم الكيكه هذه، ننصحكم البنات نتوما ما تقسموهاش حتى تنشف مليح parce que هذاك الفرماج وهذيك الزيت تاع البطاطا déjà اللي كنا قليناها وشوية ذاك الماء تاع ال viande hachée راح يطلق يعني مع البيض والاخر راح يطلق، ما تسيح هذيك la sauce. mais خليوها تنشف مليح ومن بعد قسموها. شوفوا هنا كانت سخونة يعني هكاك سخونة، زربت قصيتها لكم باش قبل ما ياكلوها الاولاد ويفزدوها لكم على بالكم، قلت نصورها لكم. شوفوا كيفاش جا الشكل تاعها، جا هايل هايل، هذوك الطبقات كيفاه جاو باينين، جات بزاف مليحة. ودركا حبوباتي الغاليات لو وصلتوا هنا ما تنساوش تخليو لي j'aime شابه كيما نتوما وتعليق مشجع. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي بزاف في رواحكم ونتلاقاو في la nouvelle vidéo ان شاء الله. مع السلامة.